السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد من محل مريم هلال. كيف كتشوفوا معنا اليوم البنات، جبنا لكم manteau روعه، manteau روعه déjà كنا وفرناه لكم وتقاضى اللهم بارك، وكيسولوا عليه الناس بزاف. المهم البنات، بالنسبة للوينات اللي فيهم غنوريكم اللوينات كاملين في الفيديو. كاين هذا اللون البنات البترولي، هذا اللون البترولي، كاين الاسود. بالنسبة les tailles البنات اللي متوفرين هذا الموديل، كاين taille M و L و XL و double XL. بالنسبة لل gris وكاين الكراميل. هنا كنوريكم، كنقول لكم شوفوا les détails كيفاش دايرين والخدمة و la finition ما شاء الله. كاين هذا الاخضر ملكي البنات، وكاين البنات البيج. المهم البنات، بالنسبة اللي بغات ت commander تواصل معايا في الواتساب، تسكريني اللون اللي عجبها وتواصل معايا في الواتساب. الناس اللي كيشوفوا الفيديو اول مرة، فالمحل راه كيتواجد في مدينة المحمدية، بغيتو تجيو عندنا مرحبا بكم. اللي بغات البنات نصيفطوا لها، حنا كنديروا الارسال لجميع المدن، يكفي انكم تسكرينيو اللون اللي عجبكم وتواصلوا معايا في رقم الواتساب، كنحطوا لكم دائما في les vidéos 0633 82 75 85. كنديروا الارسال لجميع المدن مع الدفع عند الاستلام، ومرحبا بكم كاملين وفي امان الله حبيباتي.